هاي بنات، بمناسبة اختي هاد الشهر د رمضان، الله يدوزو على خير وبخير، قررت اختي هاد الشهر كامل غادي نبقى نلوح 10 ديال الدراهم، غادي نبقى نجمعها لمدة هاد الشهر د رمضان كله حتى العيد الصغير ان شاء الله، باش نجمع 20,000 درهم، 2 د المليون اختي، وان شاء الله في العيد ندير بها شي حاجه. المهم، اول نهار، هذا هو اول نهار في رمضان، غادي نلوح اختي 10 دراهم. شكون البنات اللي دير معايا هاد التحدي نديروه انا وياها؟ تشري حتى هي كومبارا، تشري حتى هي قلوشه وتبقى تلوح 10 ديال الدراهم كل نهار مده شهر ديال رمضان كله. ما غيجي اختي العيد الصغير حتى غنكون اختي جمعنا 2 ديال المليون. المهم، هذه دايرين فيها غير 10,000 درهم، ولكن اختي انا غادي نلوح 10 دراهم كل نهار باش غادي نجمع 2 المليون ان شاء الله. المهم، هذا هو اول نهار في رمضان، لحت اختي 10 ديال الدراهم، غدا كذلك 10 دراهم لمدة شهر كامل حتى اختي غادي نجمع 2 المليون اختي، وفي العيد الصغير نشوف اختي شنو ندير فيها. المهم البنات، اللي بغات تدخل معايا في التحدي مرحبا بك.